هاي السيارة لك؟ سيارتي. طيني السنوية؟ هاي السنوية. ليش موقفها هنا؟ قبل نص ساعة جيت. قبل نص ساعة؟ قبل نص ساعة. يعني انت قبل نص ساعة هنا؟ اي، قبل نص ساعة هنا. تعال وياي، متأكد؟ لا، مو نص ساعة. تقريبا ساعتين. بارد. هيك. ها؟ ساعتين هيك، ساعتين. هسه نص ساعة صار ساعتين، ضفت له ساعتين، ساعة ونص. ساعتين. ما شاء الله. هسه إذا ألح عليك يجوز يصير نهار كامل. على كل، وقفتك هنا ممنوعة، تدري لو لا؟ والله ما ادري. المفروض من عندك تخليها بجراج خارج المدينة، تجي بتاكسي. دلل. بسيارتك. ما يكون خاطرك الا طيب. المفروض هسه انا راح احاسبك. كل السواق، انت لا تقول لي ما ادري، تدري ممنوع لو لا؟ والله ما ادري. ما تدري؟ اي والله. لعد شلون سايق انت اذا ما تدري؟ كل والله السواق يعرفون، سبق وان نبهنا، غرمنا، حجزنا وقلنا هاي الظاهرة ممنوعة بالأزقة، لأنه الناس جاي تتشكى. يعني أنت جوارينك شنو ذنبه؟ أنت 5 الفجر تقعد تشغل السيارة، عنده مريض، عنده طفل، هو نايم، استراحته، صحيح؟ صحيح والله صحيح. يعني مسوين عدا ما لازمين الشارع ومسوين الباق بالشارع، وعدا فوق كل هذا يعني حتى الجوارين ضايجين من عندكم. دلل، ما يكون خاطرك الا طيب ان شاء الله. هسه راح على الجراج. لا، تتحاسب، ما بيها مجال، راح تنحجز.